السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بحضراتكم جميعا. في الفيديو ده إن شاء الله هنشرح اللايرز أو الطبقات في برنامج الأوتوكاد. اللايرز أو الطبقات في برنامج الأوتوكاد هي المسؤولة عن تنظيم العمل أو المشروع داخل برنامج الأوتوكاد. بمعنى إن أنا لو عندي مشروع زي ده، المشروع ده بيتكون من أبواب وشبابيك وسلالم وحوائط وهكذا. كل حاجة منهم بتكون في اللايرز. مثلا لو حبيت أتحكم في الأبعاد، هتحكم في الأبعاد دي عن طريق اللايرز بتاعتها. زي إيه؟ زي إن أنا أغير لونها، إن أنا أخفيها، إن أنا أمسحها وهكذا. إذا موضوع اللايرز موضوع مهم جدا، من أهم الأوامر اللي تقدر تتعلمها في برنامج الأوتوكاد، لأنك مش هتقدر تستغنى عنها. طيب تعالوا نتعرف على اللايرز. فوق في شريط الريبون هتلاقي مجموعة أوامر اللايرز. لو ضغطنا على أول حاجة منهم واللي هي لاير بروبرتيز، هيتفتح لنا مربع. المربع ده بيحتوي على كل اللايرز اللي شغال بيها في المشروع. وبالمناسبة حتى لو في لايرز انت عاملها ومش شغال بيها في المشروع، هتلاقيها برضو موجودة. جميل. طيب ازاي اكريت لايرز، اعمل لايرز جديد؟ هلاقي فوق في 4 ايقونات. اول ايقونة منهم وهي المسؤولة ان انا اعمل لاير جديد، لو ضغطنا عليها هيفتح لي اللايرز دي باسم لاير 1. ممكن تغير اسمها زي ما انت عايز. بعد كده ممكن تتحكم في لونها. هتلاقي في كولر لونها حاليا ابيض، ممكن تضغط عليها وتختار لون تاني وتضغط اوكي. وكمان تقدر انك تقفل اللايرز دي. يعني ايه تقفل اللايرز دي؟ لو كنسلنا المربع ده وجينا رسمنا مجموعة خطوط وليكن بهذا الشكل، وليكن الخطين دول، ممتاز، وضغطنا اخترنا طبعا الخطوط دي وحطيناها في اللايرز اللي احنا عملناها اللي هي لاير 1. نشوف لاير 1 فين. اهي هي حاليا اصبحت، طبعا هنختارها ونخليها باي لاير من هنا، باي لاير. هي حاليا مجموعة الخطوط دي اصبحت داخل اللاير اللي انا اخترتها. هخش على اللاير بروبرتيز مرة اخرى واشوف لاير 1 اهي. اقدر ان انا اخفي الخطوط دي عن طريق اللمبة دي. لو ضغطنا على اللمبة دي هيقول لي تيرن اوف كرنت، اقول له اوكي. شايف الخطوط اختفت. لو ضغطنا عليها مرة تانية الخطوط هترجع. طيب لو عايز اقفل الخطوط دي، لو ضغطنا على علامة القفل دي ورحت عشان امسح الخطوط بتاعتي بهذا الشكل، مش هنتمسح. فدي فايدة ان انا اقفل اللاير. حتى بالمناسبة لو جيت وقفت على الخط اللي مقفولة اللاير بتاعته، هتلاقي في علامة قفل ظهرت لك. دي معناها ان الخطوط دي مقفولة. يعني ايه مقفولة؟ مش هتقدر تمسحها ولا تحركها ولا تعمل لها روتيت ولا تقدر تعمل لها اي حاجة. ودي بتفيدنا امتى؟ بتفيدنا لو عملنا شبكة مديول. لو جينا حابين نرسم شبكة مديول في المشروع بتاعي بهذا الشكل، وليكن مجموعة خطوط رأسية أفقية بهذا الشكل، انتر. لو افترضنا دي شبكة مديول هرسم عليها بعد كده. لو افترضنا وجينا حطيناها في اللاير بتاعتها اللاير 1، هلاقي ان انا مش هقدر اتحكم في اللايرز دي. طيب هنيجي نخش على البروبرتيز مرة اخرى، هنلاقي ان احنا عرفنا ازاي نقفل الريل لاير وازاي نقفلها وازاي نغير لونها وازاي نختار نوع الخط. لو ضغطنا على لاين تيب دي هنلاقي جنبها كونتينيو، اذا نوع الخط ده مستمر. جميل جميل. لو ضغطنا عليه نقدر نغير نوع الخط، ممكن نخليه داش ونضغط اوكي. هتلاقي ان الخط بتاعك اصبح داش. كان الاول كونتينيو مستمر، اصبح داش. لاحظ الفرق. لو ضغطنا عليه مره اخرى وخليناه كونتينيو اوكي، رجع كونتينيو. جميل جدا. كمان نقدر نتحكم في سمك الخط عن طريق لاين ويت. لو ضغطنا عليه
حاليا هو الديفولت، اقل حاجه ممكن اكبره، ممكن اختار نوع الخط ده. اوكي السمك ده مش ظاهر، اضغط على لاين ويت هتلاقي ان الخط معاك تخين. اذا دي اهم الحاجات اللي تقدر تشتغل بيها داخل اللير او تفهمها بمعنى اصح. طبعا الخيار اللي بعده وهو خيار فريز، يعني جمد الليرز دي، طبعا مش بنستخدمه كتير. الخيار اللي جنبه اسمه ديليت لير، اقدر امسح اللير دي عن طريق الامر ده. لو ضغطنا عليه هيتمسح، بس بشرط ان انت ما تكونش واقف على اللير، بمعنى ان انت ما تكونش عليها علامه صح. هنضغط على علامه صح على اي حاجه تاني ونختار اللير اللي احنا عايزين نمسحها ونقول له ديليت، هتلاقيها اتمسحت معاك طبعا لما نعمل ريفريش. جميل جدا. فدي كده الاوامر اللي داخل اللير. تعالوا من بره هتلاقي نفس الخيار. لو دخلنا على الرسمه دي مثلا هنلاقي اول خيار اللي هو اخفاء ليرز، يعني لو ضغطنا عليها ورحنا للدايمنشن عايزين نخفي الدايمنشن، لو ضغطنا عليها طالما هي في لير، لو ضغطنا عليها هتلاقي ان الدايمنشن اختفت. طبعا المشكله اللي في المشروع ده ان في بعض العناصر اترسمت داخل لير الدايمنشن، فعشان كده في حاجات تانية اختفت. هنعمل كنترول زد وليكن نخفي مثلا الخط الاحمر ده. بص كل الخطوط الحمراء اللي في نفس اللير دي هتختفي بهذا الشكل. برضو نفس المشكله، اللي رسم كذا حاجه في كذا لير وده خطأ. طيب تعالوا نشوف الابواب، لو ضغطنا عليها هتلاقي ان الابواب كلها اختفت في المشروع بتاعك. فدي فايده اللير ايزو او اوف. جميل جدا. الخيار اللي بعده ايزوليت، لو ضغطنا عليه واخترنا مثلا الاعمده وضغطنا انتر، ايه اللي هيحصل بقى؟ هيلغي لك كل حاجه ويسيب لك الاعمده. هيلغي لك كل حاجه ويسيب لك الاعمده. كنترول زد. تعالوا نجرب على حاجه تاني. لو ضغطنا على ايزوليت واخترنا مثلا الحوائط وضغطنا انتر، لغى كل حاجه في المشروع وساب لي الحوائط. طبعا بصرف النظر ان المشروع ده مش مرسوم بنظام، ده طبعا مشروع جاهز انا حبيت اشرح عليه. هيسيب لك الحوائط ويلغي لك كل حاجه. ودي بتفيدني في ايه؟ بتفيدني لما اجي اعمل حصر. لما اجي اعمل حصر انا مثلا عايز احصر الحوائط فقط، فبعمل ايزوليت للحوائط فقط لا غير واخدها كوبي وابتدي احصرها. جميل. الخيار اللي بعده فريز، مش هنستخدمه كتير. اللوك ده شرحناه من شويه، ممكن اختاره وابتدي اضغط على الحوائط. هتلاقي ان الحوائط معاك اتجمدت. يعني ايه اتجمدت؟ لو انت اخترتها وعملت موف مش هيتعمل موف معاك، يعني تفضل ثابته في المشروع بتاعك. الخيار اللي بعده وهو ميك كارنت، ما بنستخدموش. لير اون عكس ايزوليت. عكس ايزوليت يعني لو انا مثلا يعني اخفيت اللير بتاعه الدايمنشن دي، جميل، دلوقتي حاليا مختفيه. لو ضغطت على لير اون هيرجع لي كل الليرز اللي انا اخفتها. لو ضغطنا عليها شوف اللي حصل ايه، رجع لي كل اللير اللي انا اخفتها. تعالوا نجربها تاني اهو. لير اوف اهو، اختار مثلا الدايمنشن اختفت صح. تعالوا نختار لير اون هيرجعها لي مره اخرى. نفس الكلام هنا. الايزوليشن لو انا كنت عامل ايزوليت لاي خطوط، يعني مثلا وليكن الابواب دي، ضغطت انتر صح سابها لي لوحدها. ان ايزوليت لو ضغطت عليها هيرجع لي باقي المشروع مره تانية بهذه الطريقه. الفريز القفل، طبعا كنت مجمد لير الحوائط صح، مش هقدر اتحكم فيها. لو ضغطنا على علامه الفتح القفل دي هيفتح لي اللير بتاعت الحوائط. اخترت الحوائط رجعها لي مره اخرى، يعني كده اقدر اعمل لها موف واتحكم فيها براحتي. جميل. يبقى دي اخر حاجه طبعا اللي هي الماتش. يعني لو انا عايز احط لير جوه لير هختار الماتش دي. يعني ممكن اختار الحوائط دي واختار واضغط انتر واختار الدايمنشن واضغط انتر، هلاقي اقول له يس، هلاقي ان اللير بتاعت الحوائط دي اخدت نفس خصائص لير الدايمنشن. هو ده كل اللي احنا عايزين نقوله في الليرز، لانه موضوع مهم جدا جدا. تقدر من خلال المجموعه اللي احنا شرحناها دي ان انت تشتغل كويس جدا على الليرز، وانك تهتم جدا بفهم الليرز، لانها من الاوامر المهمه جدا انك اللي ما تقدرش تستغنى عنها، لان هي
بمعنى اصح بتنظم لك مشروعك. نظمت مشروعك صح، مشروعك هيطلع صح. ما نظمتش مشروعك هيتلخبط. زي المشروع اللي قدامنا ده، في مجموعة حاجات كده داخلة في ليار مختلفة. يعني الحوائط في منها داخل في الدايمنشن، في منها داخل في الحوائط، وهكذا. فبالتالي ما بتقدرش تشتغل بشكل سريع في المشروع. هو ده كل اللي احنا عايزين نقوله في الفيديو بتاعنا النهاردة. يا رب يكون مفيد لحضراتكم. اشكركم الى ان نلتقي في محاضرة اخرى على خير بإذن الله. اشكركم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.